عليكم، كديرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم واحد الوصفه الصراحه زوينه، جربتها ليا نتيجه اول استعمال. الا تبعتوا الطريقه صراحه جربتها وبانت لي نتيجه، وقلت علاش ما نشاركهاش معكم حتى نتوما تستافدوا منها. ما تنسوش البنات الا عجبكم الفيديو ديروا لي لايك وشاركوا عندي وبارطاجيو في قناه منوعات اسراء. كما كتشوفوا معايا قبل اي ماسك خصنا نستعملو قماش باش تبان لينا النتيجه. القماش كنستعملو فيه السنيده والحامض والعسل الحر، والماسك غادي نستعملو الكركم، معلقه ديال الدقيق، الحليب، معلقه ديال العسل، معلقه ديال الحامض. تبعوا معايا الطريقه. اول حاجه غادي نخلط الكوماج نديرو هو الاول ونخليه واحد 10 دقائق، من بعد عاد ندير الماسك. كما كتشوفوا البنات عندي معلقه ديال السنيده، غادي نزيد عليها الحامض معلقه، نزيد عليها العسل الحر، غادي نخلطوهم كما كتشوفوا، غادي نخلطوهم مزيان. كتشوفوا البنات انا نخليه في الوش ديالي 10 ديال الدقائق، ومن بعد غادي نغسلو بالماء دافي، ومن بعد غنحط هاد الماسك. غنوريكم الطريقه كيفاش تخلطوه. ومعايا البنات غنحتاجو نص معلقه ديال الكركم، معلقه ديال الدقيق، 3 ديال المعالق ديال الحليب، معلقه ديال الحامض، نص معلقه ديال العسل، نص معلقه ديال هاد الماسك. البنات كنستعملوا الوجه ديالنا والعنق ديالنا بجوج. الصراحه البنات كيعطي نتيجه من اول استعمال. الا درنا ليه هذاك الكوماج هو الاول كما كتشوفوا، كنحصلوا على هذا الخليط. من بعد تقدروا تستعملوا بانسو، او اللي ما عندوش يقدر يستعمل ايدو. من بعد كنحطوه على البشره ديالنا، بحال هكا. وكنخليه حتى ينشف، ومن بعد كنغسلوه بالماء دافي ونديروا واحد الكريم نرطبوا به البشره ديالنا. الصراحه البنات راه كيعطي نتيجه من اول استعمال. كنتمنى منكم تجربوه.